السلام عليكم، كي دايرين؟ جمعه مباركه. اليوم بغيت ندوي على مدينة كازا. الناس ولفوني كندوي على زاكورا وداك الشيء، بحكم انا ساكن في مدينة كازا من 2008، ولادي كابرين هنا وداك الشيء وكيقراو et cetera. بغيت ندوي على كازا، المدينة الجميلة اللي صراحة يعني راه الناس كازا عارفينها، ملي كتولف كازا يستحيل انك تعيش في مدينة اخرى. هذا من جهه. من جهة اخرى كاين واحد التحسن في مدينة كازا مؤخرا في مستوى البنى التحتية الى غير ذلك. كاين صراحة واحد التحسن، les souterrains، الطرقان ولات شوية la fluidité. زوينة هاد la fluidité، سبحان الله، كيتحيو شي la fluidité في التنقل وداك الشيء، كاين هذا الشيء. ولكن ما يعاب على مدينة كازا، ما يعاب على مدينة كازا، كاينين بزاف ديال النقاط، والناس غادي يشاطروني الراي، ياك يشاطروني، يشاركوني، يشاطروا، يشاركوا الراي. اول حاجه، كاع هاد البني جديد ما كيفكروا لك لا فين تخرجت ولاد كيلعبوا، لا مرافق خضراء، لا terrain ال basket. غير كتبوا على الناس، يديروا غير الناس فين ملي تخرج من داك البيطون. عباد الله، راه الناس في كازا اقهرهم البيطون. وفين ما مشيتي مجمع سكني، فين ما درتي في كازا، البيطون من هاد الجهه، البيطون من هاد الجهه، الشوان. وعباد الله، حاجة واحدة كيفكروا فيها، كيديروا لك المول فين تخرج تفرقع البسطام وتشري وداك الشيء. ما عندكش بعد داك الشيء، الماكلة وداك الشيء كيطيروا فيه. ديروا الناس فين يخرجوا، ديروا الناس فين يخرجوا يستراحوا، يديروا الناس فين يخرجوا يتصنتوا شوية الموسيقى، شي théâtre، لبس. واش عباد الله، احياء سكنية ما فيهاش قاعه، قاعة مسرح، قاعة السينما، دار، شي دار هكا فين يخرجوا الوليدات يتعلموا شي حاجة في العشيه، يخرجوا من ال stress الحياه. ما كتبغي تخرج ولادك ما كاينش فين. فكروا في هذا الجانب، راه حتى هو مهم للانسان، راه ماشي غير البيطون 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 البيطون. كيفرقعوا لك المولات و les restaurants وداك الشيء كاين، ولكن الله يرحم لكم، فكروا الناس. راه دابا كتكون ساكن، خصك تخرج يا اما تمشي جهة الجامع الحسن الثاني باش تسركل تما، كتلقى كتمشي تما كتلقى كازا كلها تما. sinon تخرج لبوسكوره كتمشي عاوتاني تما كلشي كازا تما. مشيتي تاكل طاجين الغابة ما كاينش. من غير هذا الشيء ما كاين والو. خلي عليك داك الشيء ديال l'appartement 2 3 المليون ديال الدرهم تما دايرين ليهم فين، فهمتيني، بالسيف شاري ب 400، راه داروا لك فين تقدر شي parcours تجري فيه، piscine، اللعيبات وداك الشيء، كاين هذا الشيء. ولكن بصفة عامة هذا البني الجديد وهاد التجزئات الجداد وهذا الشيء راه تقهروا الناس بالحيوط. الله يرحم لكم الوالدين، هادشي غير بشكل ودي وصافي، وتبارك الله عليكم. هادو غير مجموعة ديال المقترحات، ونتمنى ما نكونش كثرت عليكم. à tout de suite، à tout à l'heure. اكون عاون ربي تنمير.